ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شيوات متنوعة مع مريا. اليوم إخواني أخواتي غادي نقدم لكم هاد البطبوط والملاوي الشحمة بعجينة وحدة. نتمنى أخواتي تجربوها وتنال الإعجاب ديالكم. مهم أخواتي ما تنساونيش من البارطاج مع العائلة والأصدقاء لتعم الفائدة. المهم أخواتي ما نطولش عليكم، على بركة الله نمر المقادير. هاد العجين كيجي رائع وكيجي بيه هاد الجوج ديال الاخر كيجيو رائعين، غير جربوهم اخواتي. المهم عندنا ملعقه السكر، ملعقه كبيره د الخميره على حسب الجو، نقصوا الا كانت يعني الجو سخون. عندنا 2 ملاعق ديال زيت المائده، وعندنا واحد الملعقه د الخل والملح. صافي هادشي اللي كاين. غادي نعجنوا العجين ديالنا عادي بالماء دافي شويه، ماشي يعني سخون، فقط شي شويه دافي مايل للبروده. ضفت هذيك الملعقه الخل، غادي نضيف شويه الملح وغادي نعجن العجين ديالي عادي كما كنعجنوا العجينه ديال المسمن او البطبوط، يعني عجين خفيف ماشي زعما قاصح. كيجي هذا العجين في هذا البطبوط وفي هذا الملاوي ديال الشحمه كيجي رائع. نتمنى اخواتي تجربوه هنا الاعجاب ديالكم. المهم هنا راني غادي نعجن العجين ديالي، غادي نسرع هذا المقطع لان غير غنعجن فيه عادي. نتوما غتشوفوا معايا القوام العجين كيفاش داير. ومعايا غادي نعجن هذا العجين هذا. ضفت تما كيلو ديال الدقيق، راني درت كميه مهمه، درت كيلو ديال الدقيق مع نص كيلو ديال السميد الناعم او الفرص. صافي كنعجن العجين ديالي بالماء دافي، راني كنأكد عليها حيت راه مازال شويه البروده، واخا كاين الصاد برا الديور باردين. المهم غادي نعجن العجين ديالي بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا حتى نوصل للقوام المطلوب. خليتها شويه خفيفه، نخليها تختمر وغادي نمروا الحشوه ديالنا. بالنسبه للحشوه ضفت البصله، يعني قطعتها يعني بالهاشوار، وزدت ضفت عليها بصله خضاريه هذه كنت عندي في المجمد، والفلفله حتى الفلفله وليت قطعتها، وهذا واحد خيزويات محكوكين. صافي وضفت الشحمه وصافي. هادو هما ملاوي الشحمه اللي غادي نضيف عليهم الكمون، التحميره، الابزار والملح، فقط هادشي. والزيت يمكن لكم تضيفوا زيت زيتون او زيت المائده. صافي غادي نخلط وغادي دغيا كتنزل هاد البصله كتخليوها شي شويه لان غادي نعمروا بها الملاوي. هاد الاضافات يمكن لكم تضيفوا غير البصله بوحديتها. هاد الاضافات انا ضفتهم لان راكم عارفين البصله غاليه شويه، من الاحسن الانسان يدير اطباق شويه اقتصاديه. صافي غادي بعد ما وجدت لي هاد الحشوه هادي غادي ندوز للعجين، غنلقاه اختمر. صافي غادي ننزلو على طاوله بلون دو طرافا، يعني سطح العمل عاد كنتذكر سطح العمل. صافي غننزل هاد العجين هادي وغنقسمو على 2 وغادي نبدا نخدم. غادي نضيف شويه الزيت على سطح العمل وغادي نخدم. صافي مي غادي نقسمو هنايا شي شويه زرب المقطع. هنا بالكم قسمتو على 3، راني قسمتوها على 2. صافي وغادي نكور الكويرات اللي غادي نديرهم الملاوي الشحمه، وعاوتاني غنكور الاخرين اللي غادي هادوك يكونوا صغارين لحقاش غادي نديرهم لهادوك البطبوط الخاوي اللي كيجي لنا من الاخر. هانتوما كتشوفوا معايا راهم صغيورين، واخا يبانوا لكم راهم كبارين، راهم صغارين بزاف. غير شوفوا غير من خلال التقطيعه راهم صغارين بزاف. صافي غادي نكورهم وغادي نطلقهم بالدلاك على هذا الشكل. انا زربت المقطع لانني ضروري الدلاك اخواتي باش يجيوكم خاويين من الداخل. اما اليد صراحه ما كتكفيهمش، اليد كيجيو يعني عامرين، كيجيو فيهم اللبابه بزاف. اما بالنسبه للعجين ملي كتطلقوه بالدلاك راه كيتسطح مزيان، ملي كتحطيه في المقله كيخوى صافي غادي ندوز عاوتاني ديال البطبوط ونعمرهم على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا. كنعمر وكنقادهم، كندير الزيت وكندير شي شويه الفينو بهذا الشكل هذا. كيجي هاد البطيبيطات وهاد الملاوي الشحمه رائعين، جربوهم اخواتي على ضمانتي. المهم غادي نمروا دابا المرحله اللي غادي نطيبوا فيها هاد العجين هذا.
هو وهذوك البطيبيطات. هنا غادي ندوز نطيبهم. انا كنطيب هادو وكنطيب في نفس الوقت كنطيب في مقله وحده اخرى عاوتاني هاد البطيبيطات الصغار. المهم ماشي صغارين ماشي ميني ولكن راهم متوسطين. صافي غادي نبقى نستمر على هذا الشكل هذا حتى نسالي الكميه اللي عندي. صدقوني هاد البيضات كيجيو خاويين من الداخل، كيجيو اكثر من رائعين. صافي غير بقاو تقلبوهم نهائيا ما توقفوش حتى يتشمعوا، قلبوهم عاوتاني بقاو تقلبوا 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 صافي هما كيتنفخوا، صافي راسهم كيعطيو الفوليوم. كيجيو ناجحين. ها نتوما كتشوفوا معايا شتو دغيا دغيا كيتنفخوا. واخا ما تشوفوا وحده اخرى باقا ما تنفخش حتى هي راه باقا ما خداتش حقها من الطياب وهي غتنفخ. قلبوها هي كتنفخ. صافي من بعد ما نطيب هاد الكميه اللي عندي كامله هي وهداك المسمنات او هادو ملاوي معمرين بالشحمه. صافي غنسالي الكميه اللي عندي. راه بعض المرات كتكون متقوبه من هاد الجهه، داكشي علاش انا كنشدها من هذيك البلاصه باش تنفخ. صافي غادي تشوفوا معايا كيفاش جا الشكل ديالهم. جاو رائعين اخواتي، غير جربوهم على ضمانتي. دابا كنطيب عاوتاني وحدين اخرين على هذا الشكل هذا. صافي غادي نطيبهم حتى نسالي الكميه اللي عندي وغادي نولي نعمر البطيبيطات والاخرين خلاص راهم غيكونوا ان شاء الله طايبين جاهزين. كما كتشوفوا معايا جاو هاد المسمنات ولا مخامر زعما بالشحمه فنين، جاو رائعين. جربوهم اخواتي على ضمانتي. صافي دابا غادي ندوز نعمر معكم. درت لهم المايونيز البيضات يعني حشوه بارده ديال الدار. بغيت شي نهار نشاركو معكم ان شاء الله. غادي نضيف الزيتون، يمكن لكم طحنوا هذاك الزيتون ولا الكورنيشون مع هذاك المايونيز كيجي بهذه الطريقه زوين. انا درتو هكاك، درت مطيشه ودرت البصله ودرت شويه د لادان، كل وحده درت فيها 3 حتى 4 راهم غير صغار واخا يبانوا لكم كبارين. صافي هانتوما كتشوفوا معايا كيفاش دايرين. كنفتحهم من داخل صافي وكنبدا كندهن حتى نسالي الكميه اللي عندي. زوين هاد المايونيز البنات، جا غزال. جربوها اخواتي ان شاء الله غادي نبارطاجيه معاكم. صافي غادي نضيف الزيتون، نضيف مطيشه والبصله حتى اللي عندكم الخيار. وضفت الخس، نسيت راه في الاخر عاد ضفت الخس كاملين، ضفت لهم الخس راه نسيتو. صافي غادي نسالي الكميه اللي عندي ونتلاقاو تشوفوا معنا الشكل كيفاش جا. كنبغي نفتح معكم هاد الشكل الاخر وصافي راه يعني كلشي يعني واضح. حشوه بارده وصافي. يعني ضيفوا الاضافه اللي بغيتو نتوما. الحشوه كتبقى اختياريه وكتبقى اللي بغيتوه ديروه فيها. انا ولادي راه كتعجبهم مطيشه باش راه ما معذباش راسي في هذيك المطيشه، كندير لها كي بغيت، ما عندهمش مشكل مع المطيشه. هذا هو الشكل النهائي. نتمنى تجربوه. هنا الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش اخواتي من البارطاج والكومونتيرات. الى فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.